نور في الكهف. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، بيكل مربيكل دوستحبة بكل أجا برنامج نور في الكهف باش نمبر حلقة. الله يعرف ختم بركة دنجرك ونرى فلان مدى بركة دنجرك بيكون عمل قريب الله توفيق دنجرك. زيتني كي رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحاب الكهف الذكر جي كهف كل سامنة المشرك كل سامنة يترى بالشج نقرر رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يخده هو آر نبي اور آر أدرر محبة النبي صلى الله عليه وسلم تو سندنا جوجو تو توازي مدري هذا يقرو واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك تقرب الكتاب تو تلاوة قرأتكو إترى فوساتكو تو قرآن بركي دوري تكو قرآن بركي دوري تكو تلاوة قرو بشي فرو مجمع مجي فرو قرم مجي فرو رسم مجي فرو واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك كي الله قرآن رزركي دوري تجيبو ترى الدين روركي ثابت تجيبو ترى الزبون مجد الله سبحانه وتعالى بركت ديبو ترى التياب جم بركت ديبو ترى صحة مجد بركت ديبو خنا فرشان تجيله فرشانين كيوزا بقوي دروزا بقوي اتلا الله سبحانه وتعالى الله النبي صلى الله عليه وسلم فرشان زاهل قريب الله خدكي واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك خدنا ترى رازي قريب الله بوليوري كافر كل إيمان وانر ترى شنطشت قريب الله بوليوري أي خنوكي آر كلمات إنوري قرآن الكلمات آر حكموري آر دينوري نبض اليوم لا مبدل لكلماته ولا تجد من دونه ملتحدا توي الله بعد توارخم كيسات دي بده إن اللي خنوكي مانوشناي اتلا توي آرك كي رغبته يا أيها الداعية المبارك أو آر مبارك باي تويوكي قرآن التلاوة قرأ قرآن ركي فرو أو مسلمان باي قرآن رو فرو قرآن دوري تكو توازدي بنا ما هشوكبو توازدي لما فرشان تكيله إني رزبوي الله يبعد عرر خميكي ساد دنيا والله ناي الله بعد عرر موت قرنا خميكي ناي عرر قول الدنيا تو فرشاني تو دايره خميكي زايرة زغفين ده إنديله زغناي أدري زكّة زبانيكا الله سبحانه وتعالى بعده خميكا نفيمان ولن تجد من دونه ملتحدا. الله سبحانه وتعالى عرف ختم بركة دنجرك عرف بكم ركي عمل قريب الله توفيق دنجرك. والسلام عليكم ورحمة الله. نور في الكهف. نور في الكهف.